علاج السعال ممكن يكون السبب هو نزلة البرد بالأنف واللي بتيل إفرازاتها إلى الحلق، أو التهاب الحلق أو الربو، أو ممكن التهاب الصدر والشعب التنفسية والحجاب الحاجز بسبب اضطرابات معوية كالتهاب الأمعاء، أو بسبب النرفزة والتعصيب أو اضطراب وقلق. العلاج هو أن نحفز منطقة الحلق والغدد الدرقية ثم الأنف والرئتين بقلم السجق أو قلم تاني، ونلصق بذور على منطقة الحلق.